فتقدم العباس ليطلب الرخصة من أخيه الحسين. سيدي يا أبا عبد الله، أذن لي بالقتال لملاقاة هؤلاء الفجر الكفرة، فوالله لا طاقة لي على البقاء. أخي أبا الفضل، أنت حامل لوائي وعميد عسكري ومجمع عددي. إذا مضيت يؤول جمعنا إلى الشتات. والله لقد ضاق صدري يا ابن والدي، وعين صبري وسمت الحياة، وأريد أن أطلب الماء، وأريد أن أطلب بثأري من هؤلاء القوم يا أخي. أخي أبا الفضل، إن كان ولا بد فاطلب لهؤلاء الأطفال قليلا من الماء. سمعا وطاعا يا ابن رسول الله. وعندما أذن له الحسين وأراد الخروج عليه السلام، خوي يا ابو فاضل ما نخيك. فسار ابو الفاضل خطوات وإذا بسكينة تنادي خلفه: عمي العباس، عمي العباس، لا تنسى عطشي وغلة كبدي المتفطر. بنيتي سكينة، لا تجلسي تحت الشمس وأنت عطشة، فادخلي إلى الخيمة يا نور عيني. يا عم، خرج أخي علي الأكبر ولم يعد، وأنا أخاف أن لا أراك مرة أخرى. لا يا بنيتي، ستريني إن شاء الله، وتشربين وتروين ظمك يا عزيزتي. خرج العباس سائما من الحياة بعد أن ملأ مسامعه صراخ الأطفال والنساء من شدة العطش، فهم ليركب جواده وإذا بالحسين ينادي: أبا الفضل، يا أبا الفضل. يا نور عيني، ويلي ويلي ويلي، يقل لحظة انتظر خلينا وادعمك ودع الخوة. اخويا خليني وادعك، خليني يا ابو فاضل صدري يضمك. قل اخويا اريد اشبع شاوف من نمك. قل له خايف انا حزني يطول بعدك يا ابو فاضل. يا بيش صبري القلب من بايا يدعين معك خويا
خويا من بعد عيناك، من بعد عيناك من وياي ويا القوم. يا خويا ودعت الله يا ناظر يا عيناي. وعند الوداع كل شيء توقف، حتى الهواء خاف يبعثر همسات الحنين بين حسين العباس وعباس الحسين. العطش العطش يا عمّا، العطش العطش يا عمّا. بعدما ركب أبا الفضل العباس جواده في أمان الله يا عم، حفظك الله وحرستك السماء. أخذ جواده وأخذ القربة وتقدم نحو القوم. يا عمر بن سعد، يا عمر بن سعد، هذا الحسين ابن بنت رسول الله قد قتلتم صحبه وأهل بيته، هؤلاء عياله وأولاد عطشة، قد أحاط الظما قلوبهم فأسقوهم من الماء. ولكن الشمر صاح بأعلى صوته: يا ابن أبي تراب، يا ابن أبي تراب، لو كان وجه الأرض كله ماء وهو تحت أيدينا لما سقيناكم منه قطرة إلا أن تدخلوا في بيعة يزيد. لا أرهب الموت إذا الموت رقى، حتى أواري في المصليات لقى، نفسي لصبط المصطفى الطهر وقى، أني أنا العباس أغدو بالسقى، ولا أخاف الشر يوم الملتقى. الله أكبر. شد ابو فاضل وشل طرادها والكتايب ضيعت مشرادها، ضيعت مشراده ومستربه بالطمن طاعونها وضرب الوباء، وخيولها بالسيف واطراب والزلم فوق الزلم تركاب، كراديس ما تندل المهراياب، نص المشرع وللماي من طاب. لا أرهب الموت إذا الموت رقى، حتى أواري في المصليات لقى، نفسي لصبط المصطفى الطهر وقى، إني أنا العباس أغدو بالسقى، لا خاف الشر يوم الملتقى. الله أكبر، الله أكبر. من يدناك يا عباس وسيفك يجعلها دكا دكا، يا ابن قتال العرب اضرب بهم سيدي. ويحكم إنه العباس، حاصروه من كل الجوانب، هيا عليه كلكم هيا. إذا زلزلت الطفوف زلزالها وقالوا إن العباس فيها، ها هو يقلب اليمين على الشمال والشمال على اليمين، لم يعبأ بهم وهم يحيطون به 4000 وهو يطرد أولئك وحده، ولواء الحمد يرفرف على رأسه، ولم يشعر القوم أهو العباس يجدل الأبطال أم إن الوصي
حاصروا المشرعة ولا تدعوه يصل إلى الماء. حاصروا المشرعة هيا. فلم تثبت له الرجال. أشوف جيش يم النهر يوماي علي واني يوم حسين يوماي هذا الجودة ترسى زلم يوماي وهذا الاثنين هن سهلات لي. إياكم وأن يصل العباس إلى الماء. إياكم. ها هو العباس لم يعبأ بكثرتهم. حتى اقتحم المشرعة. ملك تملك المشرعة وهي ملكه. يا ويلي إن العباس نزل إلى المشرعة. ها هو العباس يدخل إلى المشرعة غير مبال بفرسانهم. ولما اغترف من الماء ليشرب تذكر عطش الحسين ومن معه فرم الماء وقال: يا نفس من بعد الحسين هوني، وبعده لا كنت أو تكوني. هذا حسين وارد المنون، وتشربين بارد المعين. كلا الله ما هذا فعال ديني. فاضي الوريد هيا سبور دي وشافه، والعطيش مسري بكبدته وتلافه. من غراف غرفة ودنا من شفافه، ذبه وتجارت دمعته وجرونه. قال ارغبي شلون الوريد وسكينه، تتربى لي وتقول عمي وينه. لا والذي دار الفلك بيمينه، ما بالوريد قبل الحسينة تنه. والنوم لا جود وركاب ميمونة، يغسونهم لولا الوعد يصلونه. حال القدار دون الخيام ودونه، كثرت تداني العدا وتدن. ثم ملأ القرب عليه السلام، وركب جواد
ركب العباس عليه السلام جواد وإمامه وعباس وهو بالفضل العباس ركب جواد وتوجه نحو المخيم. اقطعوا عليه الطريق ولا تدعوه يصل إلى المخيم. فقطع عليه الطريق وجعل يضرب حتى أكثر القتل فيهم وكشفهم عن الطريق. فكمن له زيد بن الرقاد الجهني من وراء نخلة وعاونه حكيم بن الطفيل السنوسي فضربه على يمينه فبرأ فقال عليه السلام: والله انقطعتم يميني، إني حامي أبدا عن ديني وعن إمام صادق اليقين نجل النبي الطهر الأمين. فلم يعبأ بيمينه بعد أن كان همه وصال الماء إلى أطفال الحسين، ولكن حكيم بن الطفيل كمن له من وراء نخلة فلما مر به ضربه على شماله فقطعها وقال: يا نفس لا تخشي من الجبار وابشري برحمة الجبار، قد قطعوا ببغيهم يساري فصلهم يا رب حر النار. وتكاثروا عليه واتدوا السهام كالمطار فأصاب القرب سام وريق ماؤها. أيها إمامه وسام أصاب صدره. أيها إمامه وعباسا وضربه رجل بالعمود على رأسه ففلق هامته وسقط على الأرض ينادي: عليك مني السلام يا أخي يا أبا عبد الله وعباسا. فتاه الحسين عليه السلام وشد على القوم يضرب فيهم بسيفه كالأسد الغضبان وهم يفرون أمامه وهو يصيح: أين تفرون وقد قتلتم أخي؟ أين تفرون وقد قتلتم ابن والدي؟ الله أكبر، الله أكبر. الويل لكم، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر، الله أكبر. تعنا من الخيام ليل عالقوم حسين يصيح بصوت يا عضيد وقاعد وين بعد ما شوف دربي يا ضوى العين يا خويا الكون كله بعيني اظلم. ثم جاءه الحسين وترجل عن جواده وصار يمشي إليه فرآه مقطوع اليمين واليسار مرضوخ الجبين
مشكوك العين بسم مذغن بالجراح، فأحس العباس الحركة عند رأسه فظنه رجلا من الأعداء، فقال له: يا هذا أقسم عليك بما تعبد إلا ما مهلتني لحظات حتى يأتي إلي ابن والدي فأودعه ويودعني. أخي أبا الفضل، أنا ابن والدك الحسين عند رأسك وأخاه. الحمد لله أنك أدركتني يا أبا عبد الله. ماذا تريد أن تصنع يا أخي؟ أريد أن أحملك إلى المخيم يا نور عيني. بحق عليك يا ابن والدي إلا ما تركتني في مكاني. لماذا يا نور عيني؟ يا سيدي يا أبا عبد الله، أما الأولى فإن الموت قد نزل بي، أما الثانية فإني قد واعدت سكينة بي باقي الأطفال بالماء، وأني مستحي أن أرجع إليهم بدون ماء. يا أبا عبد الله أبلغ العيال عني السلام وقل لما إن عمكم العباس لم يقصر في إيصال الماء إليكم، ولكن القضاء دون ذلك. حاشاك أبا الفضل، حاشاك أن تقصر. لعن الله قوما قتلوك. قل له يا حزامي الظهر يلبيك الشيد شافي، قل له مثلك يا اخوي ابو الوفا يافي. خويا تمنيت تكون جفوفك جفوفي، يا وسهم العين كوني بعين رماح. فرفع العباس رأسه من حجر الحسين ووضعه على الأرض، فأخذه الحسين ووضعه في حجره، فعاد بالفاض ورفع رأسه فوضعه على الأرض، ثم أخذه الحسين ووضعه في حجره وقال: أخي أبا الفضل، ما لي كلما وضعت رأسك في حجري رفعته ووضعته على الأرض؟ سيدي أبي عبد الله، أنت الآن تضع رأسي في حجرك، ولكن بعد ساعة من الذي يضع رأسك في حجره. السلام عليك يا أبا عبد الله. ثم فاضت روح بالفضل العباس: يا إمامه وحسينا وغريبا. فقام الحسين عليه السلام منحني الظهر وهو يقول: الآن انكسر ظهري وقلت حيلتي وشمت بي عدوي، حسبنا الله ونعم الوكيل. خويا انكسر ظهري خويا انكسر ظهري ولا اقدر اقوم. خويا قوم وصرت مركز يا خويا لكل اليوم. يا خويا استوحدون عقبك القوم. خويا ولا واحد علي بعايد
يا دين غار يا خويا منين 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 يا خويا منين جتني هالرمية يا خويا الزاوق عبيتي يا على قل اخويا خويا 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 السعد وش ما تبي ايوه شوف انك يا ابو فاضي يا المطيب اولي شي عوض الاخوه ويا حناس لا راح اولا قلب الحمل فرقاه فرقاه لا راح عفى قلب الحسين بيوم بيوم عفى قلب الحسين بيوم بويا إلا راح صقها ونده عباس الشفيع يا صقها ونده عباس